هون الحدث، يلا. قصف على بساتين برزة 20/3/2013. الله أكبر. بيتك يا سليم. الله أكبر، الله لا يوفقك يا بشار، الله لا يوفقك يا بشار. إن شاء الله بتشرد مثل ما عم تشرد المدنيين.